سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. تنسمع هذاك البرنامج المريخ الرياضي في راديو المرقه، تا نسمع باش نشوف هذوك الجردان اللي تيقدموا البرنامج كي تيحسوا دابا. الاحساس ديالهم، الاحساس ديالهم ما يسمع لهم، والخلعه اللي شاداهم وكلشي. نسلفوكم واحد الحاجة قبل ما نبدا، نسلفوكم طوشاك، وكي نقولوا ديما وداد نسلفوه لكم يجيب لكم التاهل من الجزائر، يعني اقولوا ديما وداد نسلفوه لكم ولا يخرجكم من هادشي. الصراحة ما كاين حتى مدرب في العالم يقدر يخرجكم الا طوشاك، سي طوشاك، استاذ طوشاك هو اللي يقدر يخرجكم من هادشي باش نجيب لكم التاهل. المهم ما عليناش، نسمع هذاك البرنامج هما يديروا استجواب مع هذاك المدرب ديال برشيد، هذاك المسطيبر ديال برشيد. الصراحة ما عندي تيدوي، قال لك اللهم ان هذا منكر. كيفاش وجده تربح في طنجه وتربح في السلا، زعما تيمعني ما بغاش تطلع. وجده تستاهل تطلع الصراحة، وجده مدينة كبيرة ما فيهاش الحماق، فهمتي، عندهم terrain، عندها تاريخ، وجده عندها تاريخ، فرقه عندها تاريخ، متورخه، ماشي بحال شي ناس ما متورخينش الصراحة. الدقر فيها البحر، فهمتي، لا بنادم حتى لا déplaça يمشي السعيديه يمشي، فهمتي، عنده فين يمشي، الناس ظريفين تيرحبوا بالناس. فين نجيو عندكم نتوما برشيد، فين 36، فين ديونا السبيطار نتسطاو معاكم نتوما. العام الجاي ديروا اندماج وغادي تلعبوا مع واحد الفرقة راكم عارفين شكون، غديروا اندماج معاها وصافي، انتوما تانتوما في première série عادي. نجيو اخر العام ان شاء الله نتوما وهذوك الناس كلشي 36 ان شاء الله، وسالات الحفلة ان شاء الله بلا ما تقدوي بزاف. اللهم ان هذا منكر. هاد الجراد بحالهم بحال الناس اللي يديروا معاهم اندماج، بحال الله يا ربي تسمح لي، وحاشاكم الناس، بحال شي عاهره تدوي على الشرف ديالها. هادي اخرين البارح قال لك l'arbitre عطيكم ماتش، راه هذيك ماشي hors-jeu. اش تقول، اش تقول، حشومه تقول هذيك الهضرة كاع، فهمتي، حشومه تقول هذيك الهضرة. جبناها حلال الحمد لله ونفتخروا بها وما تنتعرضوش وما تيعطيوناش بطولات، واي حاجة تنجيبوها بدراعنا، عندنا نستاهلوا، ما عندناش ما نستاهلوش، وترضاو بالواقع. سالينا.